سيلفانا سيلفانا. ايه حياتي. وقت شفتي هذا الزلمة على هديك الطاولة؟ اي حياتي اللي عم يضحك؟ يحرق موت موتيكي، ما كلنا ما يضحكوا. هذا اللابس قميص. اي قميص الملونة؟ لا موت موتيكي، قميص المربعات، ما شفتيه؟ يا حياتي ما مبين معي الكرويات مزبوط من هون، ما بعرف. دي موت موتيكي رح طلعي لي خلاقي وصلت معي كذا. ركزي معي منيح، طلعي هنيك على هديك الطاولة. okay. شفتي هذا ما يحكي بمنخوره؟ يا baby ما في اثنين عم بيحكوا بمنخورهم. اي شفتي هذا وسطه قلب على الارض؟ ايه شفته، شو به؟ ايه هذا كان يعلمني بصف ال cinquième ال savoir-vivre. شو؟ ايه.